السلام عليكم البنات، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم من جديد في قناتنا البسيطة جدا. كيف ما كتشوفوا غادي نوجد معكم اليوم اللوبيا البنات، ان شاء الله نمشيو نشوفوا المقادير. هنا عندنا نص كيلو ديال اللوبيا كيف ما كتشوفوا البنات، يعني اللوبيا كيخصها ترطب ليلة من قبل، ولكن هنا ما رطبتهاش يعني ليلة من قبل، واضطريت يعني باش خصني نوجدها في نفس النهار يعني للغدا. هنا البنات غادي نحتاج اللوبيا باش غادي نرطبها. المهم هاد الطريقة اللي كندير انا دائما ملي كنوحل ملي كنحصل بحال هكا كنقيها، كنجيب اللوبيا ديالي، هنا عندي نص كيلو، كنجيب اللوبيا كنقيها طبيعة الحال ونزولو من هذيك الاحجار ولا الاوساخ اللي كتكون فيها. هنا البنات كنحتاج كنديرها في بلاستيكه، ديك البلاستيكه ما خصهاش تكون مثقوبه اولا كتنفس اولا شي حاجة كيف ما كتشوفوا. وغادي نطيب الماء البنات مزيان حتى يولي كيغلي، وغادي نكبو ان شاء الله على هاد اللوبيا كيف ما كتشوفوا البنات. راه الماء غليان، كنتمنىكم يعني غير بشوية باش ما تحرقوش، الله يستر. وغادي نشدو ديك الميكه ديالنا بهاد الطريقة هذه البنات كيف ما كتشاهدوا، غادي نشدوها مزيان، غنحزمها مزيان باش ما تنفش ديك البلاستيكه، وهنا كتخلي ديك اللوبيا ترطب على خاطرها. هنا البنات عندنا باش غادي نصبوا ديك اللوبيا، عندي واحد الحبة ديال المطيشه كبيرة، ما شاء الله راه حمراء وكبيره، غادي نفرقها على جوج. المهم مطيشه انا يعني اختاريت ندير وحده كبيرة، يعني اللي غنديروا جوج متوسطين، وحده كبيرة راه تبارك الله راه فيها الخير والبركة. هنا البنات راني كنحكها بهاد الطريقة كيف ما كتشوفوا. الثومه البنات ضروري كنديروا، يعني هذه طريقتي اللي كندير اللي كنصب انا بها اللوبيا، اللي ما بغاش يدير الثومه وما عندوش مع الثومه ما يديرهاش. البنات عندي حبه ديال البصله اللي تقريبا كبيرة شي شوية، يعني الحجم متوسط، كنقطعها بهاد الطريقة هذه، يعني كنتكتكوها كيف ما كنقولوا او كنقطعوها، كنقطعها بهاد الطريقة هذه باش كتجيني رقيقه بزاف ما كتجيش غليظة، باش كطيب مع داك اللوبيا كتجي معاها نيشان، يعني ما كتبقاش كتغزغز معنا في الطبق ديالنا او في اللوبيا. هنا البنات غادي نكمل ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا البنات عندنا وريقات ديال سيدنا موسى كيجيو في هاد اللوبيا هذه غزالين البنات، والليمون مصير، من الاحسن يكون مصير، انا ما توفرش عندي مصير. وكنحتاج شوية ديال الابزار، يعني نص معلقه ديال الابزار، نص معلقه ديال سكينجبير، عندي نص معلقه مع عمراش ديال الخرقوم، البابريكا او فلفله حمراء، كندير واحد القياس اللي هو بزايد. هنا مليحة البنات دائما على حسب الذوق، واختاريت ندير ليها المعدنوس. هنا البنات كنضيف يعني طماطم المعلبه او مطيشه ديال الحك، كندير كلشي في الكوكوط باش غطيب معايا ديك شرموله وتوجد. وكندير واحد المزيود حار، راه ما ذكرتوش معكم البنات، بغيتو تحيدوه كتحيدوه، انا يعني كيطلق لي غير شوية ديال البنه. هنا كنشلل ديك الاناء كيف ما كتشاهدوا، وهنا راني كنت غادي نسال الزيت البنات كنردوها فوق البوطه على ما كطيب ديك الشرموله ان شاء الله. وغادي ندوز نوجد تكتوكه. تكتوكه من بعد ما شويت فلفله كيف ما كتشوفوا البنات ودرتها في بلاستيكه باش كترطب معايا. كنقطع مطيشه، كندير ليها شوية ديال البابريكا، شوية ديال الثومه محكوكه كيف ما كتشوفوا، كنديروا شوية ديال كمون وشوية ديال الملحة. هنا اللي بغى يدير الحار يدير، اللي ما بغاش ما يديرش. وشوية ديال القزبوره البنات، ضروري القزبور في زعلوك او في تكتوكه. وكنضيفوا شوية الزيت. وهنا البنات كيف ما كتشوفوا اللوبيا ديالنا من بعد ما كطيب ديك الشرموله ديال اللوبيا اللي درت انا وجدت معاكم. هنا تبارك الله شوفوا اللوبيا كي كتبان بحال راها مرطبه، يعني ليلة من قبل كتجي ما شاء الله منفوخه واجدة، يعني غير تصفيره ولا جوج كتوجد معنا داك اللوبيا كتجي ما شاء الله. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا. هنا البنات كيف ما كتشوفوا من بعد ما طاب ديك الشرموله ديالنا ديال اللوبيا، راني كنضيف ديك اللوبيا ديالنا. وكنرويوها ضروري كنزيدوها شوية ديال المرقه البنات، ضروري باش كطيب. هنا البنات راني كنوجد ديك تكتوكه، يعني من بعد ما رديت مطيشه طابت مع ديك العطريه كيف ما كتشوفوا البنات راه كترطاب كتولي زوينة، واخا شويتها غير فوق البوطه يعني ما درتهاش في الفران، كتجي زوينة وكتجي يعني واحد الطبق اللي كنرافقوا به الاطباق الاخرى. هانتوما كيف ما كتشوفوا البنات راه وجدت ديك يعني التكتوكه ديالنا، يعني مجرد نخليها طيب غير واحد شوية وغادي نطفي عليها البنات، وكيكونوا الاطباق ديالنا بجوج واجدين البنات بهذه الطريقة هذه. كنتمنىكم تقبلوا عليا، وهذه طريقتي يعني اللي كنطيب انا اللوبيا ديالي، بغيت نتقاسمها معكم وكنتمنىكم تقبلوا عليا وما تنساونيش من les likes. وها نتوما كيف ما كتشوفوا التكتوكه ديالنا كي كتجي على هذه الطريقة هذه، وبصحتكم وراحتكم، ونتلاقاو في شي فيديو جاي ان شاء الله. بسلامه البنات.